ملي تنحلو ال patron ديالنا تلقاو هذا الشكل هذا امامنا. لاحظوا معايا، تنثبتوا الجوانب ديال الفوق ونخيطوا من هنا، والجانب الاخر به تنبداو تنخيطوا من هنا. من بعد ما تنخيطوا تنحصلوا على هذا الشكل هذا. لاحظوا معايا، تنحصلوا على هذا الشكل هذا. تنحصلوا على هذا الشكل هذا. غير قلنا تنخيطوا هذه، تنفتحوا، تنحصلوا على هذا الشكل هذا، تندوزوا بالخياطه من هنا بهذه الطريقة هذه. غنكونوا سالينا السروال ديالنا، ومحتاج فقط اننا نلموا هاد البلاصة هذه، نجمعوها بهاد الطريقة هكا ونخيطوا باش نديروا لاستيك ديالنا، ونجيو لتحت ونخيطوا، وها السروال ديالنا يكون مكمول. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.